السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. مترشح مهدي جاتو Vertrag ديالو بالنسبة لل Beginn ان شاء الله ديال شهر 6. فديما كنا كنقولوا بان ال Beginn ديال شهر 6 راه قليل، وحنا الحمد لله يعني من بين les centres الوحيدين في المغرب يمكن اللي كان عندنا. فالسي مهدي، مرحبا بك. شكرا. ومبروك عليك، والله يسهل الامور ان شاء الله. الله يبارك فيك اخويا حمزه. فرحت براسي وفرحت بالمجهود اللي درتو معايا نتوما. الحقيقة انا تونجاجيت كمترشح عادي، صدمت une fois اونجاجيت اليوم الغد صدمت، قال لي سي حمزة مبروك عليك، جاتك ال Vertrag ديالك، donc نخدموا لك تقريبا على امتى غادي توجد. وكما اليوم انا كما شفتوا جيت سينيت ال Vertrag ديالي والحمد لله، وفضل كيرجع لل centre وسي حمزة اللي داير المجهودات ديالو. مرحبا. يعني انت النهار اللي كنتي اونجاجيتي مثلا، شحال ديال الوقت باش جاتك ال Vertrag ديالك؟ نهار. 24 ساعه. 24 ساعه. الحمد لله، لان حنا كنا كنقولوا بان قبل بان عندنا مترشحين، حيت كاين مترشحين اخرين 72 ساعه، 72 ساعه، وانت الحمد لله دابا انت كتثبت بان يعني اقل من 24 ساعة يعني ال Vertrag ديالك جات. مع العلم انك انت على ما قلت لينا كنتي déjà كاين شي centre اللي كنتي déjà يعني كنتي كتسنى وهذه وما كاين حتى شي حاجه. oui، déjà في الحقيقة كنت مونجاجي مع واحد ال centre، كنت بوستي Bewerbungsunterlagen ديالي، mais راه كيقول لك بقى تسنى. تسنيت الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث. داك الشيء علاش تصدمت ملي une fois صيفط السي حمزة ال Bewerbungsunterlagen ديالي والغد قال لي مبروك عليك. الحقيقة راه مجهودات كترجع ليه هو. مرحبا مرحبا. انا واحد النقطة مهمة كنت قلتها ليه في l'appel ملي كنت اتصلت بك، شنو كنت قلت لك؟ يعني une fois درتي l'engagement، شنو كنت قلت لك؟ كنت قلت لك شوف، قلت لك خليك موجود، راه نقدر نصدمك في اي لحظه، راه نقدر نقول لك انك راه غتقبل. شنو والحاجة الثانية شنو كنت قلت لك؟ كنت قلت لك راه ما خصكش تشرط، ما تشرطش مثلا تقول لي مثلا انا بغيت حقا Dorf، بغيت حقا مدينه، بغيت هذه، بغيت هذه. داكشي ما كاينش، لان حنا الطريقة باش خدامين يعني طريقه الحمد لله اللي هي professionnelle، اللي هي فعاله واللي هي مضمونه يعني 100%. قلتي لي شنو؟ قلتي لي بانني انا راه ما مشرطش. والحاجة اخرى شنو كنت بقينا كناقش، شنو قلتي لي؟ قلتي بانني انا راه déjà درت صلاة الاستخارة ديالي. صليت صلاة الاستخارة. الله يرحم ديالي. بها الوالد. الجار ديالي، صليت صلاة الاستخاره. الحمد لله. قلت الوالدة دعي معايا في تيسير، توكلت على الله. الحمد لله. هذه راه الحمد لله. نقطه، هذه راه نقطة مهمه. حنا اي واحد حنايا كيتونجاجا معنا ولا كينوي انه يتواصل معنا فينوي فينا الخير، كما حتى حنا كنويو يعني في les candidats الخير. وحتى من جا مهدي خاي مهدي، علاش ركزت معاك على l'image ديالنا حنايا لهيه. الصورة ديال ال centre. على الصورة ديال ال centre لهيه، كيفاش خصو يحافظ عليها، كيفاش ال centre خاص يكون مجتهد. يعني حنا العمل ديالنا مع les candidats ما كيبقاش غير هنا ولهيه، باش هكا كتكون الاستمراريه، وهكا كيزيدوا كيتيقوا فينا وكيعطيو فرص يعني ناس يعني اخرين يعني بشكل اكثر. من جيتي اخي مدينه؟ جيت من مدينة ديال كازا. جا من كازا، كازا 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 فيردي، ياك؟ oui، كازا فيردي. كازا فيردي. مرحبا ان شاء الله، مرحبا بك، والله يسهل الامور والله يوفق الخير ان شاء الله، وتبارك الله عليك السي مهدي، وفرصه سعيده. مرحبا مرحبا.